هيا نمتعكم بحصتنا من سحر وتهريج ودوما تسلينا. طوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو ياسين. ألغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها يا نور العقل. عمو ياسين تعالوا هلموا إلينا انضموا مع عمو ياسين. مساء الخير يا أطفال، وش راكم؟ راكم هايلين بهذه الرسومات الجميلة وكمال. إذا يا أطفال مرحبا بكم في حصتكم المفضلة مع عمو يزيد. في هذه الفترة يا أطفال كاين يوم عالمي مهم جدا. أعطيني الميكرو بيبو، بوبي أعطيني الميكرو. شكون اللي يقدر يقول لي واش يصادف يوم 1 جوان؟ شكون؟ تعالي بنتي، روحي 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 الشابة، روحي منا بنتي. واسمك؟ هديل. هديل، وين تسكني هديل؟ في مزونة. مزونة ولاية؟ غليزان. غليزان، تصفيق على الناس غليزان. مرحبا بك بنتي. واش يصادف يوم 1 جوان بنتي؟ عيد الطفولة. عيد الطفولة، برافو بنتي برافو، تصفيق عليها تصفيق عليها تصفيق عليها. يوم 1 جوان هو اليوم العالمي للطفولة. اليوم العالمي للطفولة يومكم يا أطفال، اليوم اللي نتوقفوا فيه باش نتكلموا على حقوقكم وكامل. ما نساوش كذلك الأطفال اليتامى والأطفال المحرومين، لازم دائما نتفكروهم. كاين كذلك هذا الشهر الفضيل اللي رانا فيه هو شهر رمضان المعظم. واش رايكم نفتتحوا هذه الحصة، أول حصة عمو يزيد في شهر رمضان المعظم، بآيات بينات من ذكر الله الحكيم مع الطفل رمضاني محمد. راح يتلو علينا آيات بينات من الذكر الحكيم. تفضل تفضل محمد. مرحبا بك محمد، واش راك؟ لاباس؟ إذا تفضل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم. شكرا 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 محمد، شكرا. إذا صدق الله العظيم. شهر رمضان هو شهر التوبة والغفران. شكون يصوم في شهر رمضان هنا؟ برافو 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 برافو، تصومي في رمضان. مليح يا أطفال، رمضان شهر التوبة والغفران. ومن بعد عمو يزيد ودار لكم مفاجأة لهذا الشهر الفضيل هذا. قبل هذا الشيء راح نروحوا لغز اليوم. تحبوا الألغاز؟ إذا لغز اليوم يقول: من هو الشخص الذي تنحني له كل الرؤوس؟ إذا شاطرين شاطرين يا أطفال، فكروا حتى إلى غاية نهاية الحصة. أنتم وأصدقائنا اللي راهم يشاهدوا فينا يقدروا يجاوبوا عن اللغز عبر موقع الإنترنت باش يربحوا هدية جميلة بهذه الطريقة. والشاطر يعطينا الحل. أنت كذلك جاوب واربح عن طريق الإنترنت مع آجل. اكتب عمويزيد.com، اضغط على زرار جاوب على اللغز، املأ الاستمارة، ما تنساش رقمك الهاتفي، بريدك الإلكتروني والجواب على اللغز. رايح تربح هدية قيمة مهداة من طرف شركة آجل، 15 سنة في خدمتكم. اسم الطفل الفائز في الحصة الماضية يظهر أسفل الشاشة. مبروك عليك الهدية. إذا فكروا إلى غاية عندك الجواب، ولكن لازم تحتفظ به حتى نهاية الحصة باش أصدقائنا الآخرين تاني يفكروا. بهذه المناسبة شهر التوبة والغفران، شهر رمضان، نور الهدى راح دير بحث عن الصديق. شكون يقول لي أول الخلفاء الراشدين؟ أول الخلفاء الراشدين. تعالي بنتي، تعالي. واسمك بنتي؟ هبة. هبة، وين تسكني؟ في ولاية تيبازا. تيبازا. واش عندك في يدك هبة؟ واش هو هذاك؟ cadeau. cadeau لمن؟ ليك. العمو يزيد، جيبي نشوفوه، جيبي نوروه الأصدقاء. نشوفوه. خاصنا نشوفوا ال cadeau تاع هبه. اوه هذا cadeau جميل جدا جدا جدا. نوروه لاصدقائنا. شوفوا يا اصدقاء، صورة جميلة. عبالك فاجأتيني بها. وقتاش تصورنا هذه الصورة؟ ما شفتيش؟ صورة جميلة جميلة. شكرا شكرا بنتي. إذا بوبي احتفظ لي بهذه الهدية هذه في الدار. voilà خبيها لي مليح. شكرا بنتي، شكرا شكرا. بوسي عمو. شكرا شكرا. إذا من هو أول الخلفاء الراشدين؟ هو أبو بكر الصديق. أبو بكر الصديق رضي الله عنه. شكرا شكرا بنتي. إذا نور الهدى راح تدير لنا بحث عن شخصية أبو بكر الصديق أول الخلفاء الراشدين رضي الله عنه. إذا تصفيقة على هدى. تفضلي تفضلي هدى. مساء الخير يا أطفال. اليوم جيت نحكي لكم على الصحابي أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أبو بكر الصديق رضي الله عنه هو عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمر وابن كعب بن سعد بن تيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب القريشي التيمي. يلتقي نسبه مع النبي صلى الله عليه وسلم عند مرة بن كعب. يكنى بأبو بكر، وهو أول الخلفاء الراشدين وأول المبشرين بالجنة. ولد بعد عام الفيل لعائلة كريمة عزيزة في قومها، نشأ فيها نشأة طيبة. والده عثمان يكنى بأبي قحافة، وأمه سلمى كنيتها أم الخير، وقد أسلمت مبكرا. لقبه النبي صلى الله عليه وسلم بالصديق لكثرة تصديقه له، وأجمع الكل على صدقه، فقد كان أول من أسلم من الرجال، فكان أول المصدقين له ولدعوته. تزوج أبو بكر الصديق رضي الله عنه من 4 نسوة، هن قتيلة بنت عبد العزة، وأم رومان بنت عامر، وأسماء بنت عميس، وحبيبة بنت خارجة. أنجبنا له 3 ذكور و3 إناث، وهم عبد الرحمن وعبد الله ومحمد، وأسماء ذات النطاقين، وعائشة أم المؤمنين، وأم كلثوم. وأولاده أسلموا جميعهم، فكان بيته بيت إيمان، وأهله أهل صدق وإيمان. توفي رضي الله عنه في 22 من جمادى الآخرة سنة 13 للهجرة، وقد أوصى أن يدفن بجانب الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان له ذلك، وأن تغسله زوجته أسماء بنت عميس. وكان آخر ما تلفظ به في حياته قبل ارتقاء روحه الآية القرآنية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، توفني مسلما والحقني بالصالحين، سورة يوسف الآية 101. وكان يوما حزينا بكى فيه الناس لفقدانهم صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أول المصدقين له وأكثر الناس إيمانا وإخلاصا، رضي الله عنه وأرضاه. شكرا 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 هدى، شكرا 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 هدى. يا أطفال، واش رأيكم عمو يزيد لكم أغنية جميلة بمناسبة هذا الشهر الفضيل، هي نقول فيها رمضان جاء. تغنوا كامل معايا؟ يلا، رمضان جاء لكل المسلمين. إذا رمضان. الله هلال الله في السماء، رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كما المسلمين، سعدنا باللقاء سعدنا باللقاء، رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء، للمسلمين أتى ينادي، رمضان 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 جاء، فيه الهدى خير للعباد، رمضان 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 جاء. فيه مغفرات لمن أراد. رمضان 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 جاء، كل الرحمات وأجر زيادة. رمضان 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 جاء، طل هلال طل في السماء. رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كان المسلمين. سعدنا باللقاء، سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء. وعتق من نار وجنة عدن. رمضان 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 جاء، وبعد كبير للشيطان عني. رمضان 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 جاء، طل هلال طل في السماء. رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كان المسلمين. سعدنا باللقاء، سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء. أجواء جميلة وأنا مع أهلي. رمضان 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 جاء، فبعد صيام نفطر ونصلي. رمضان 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 جاء، طل هلال طل في السماء. رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كان المسلمين. سعدنا باللقاء، سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء. برافو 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 برافو. يا أطفال، تحبوا ألعاب الخفة؟ إذا كامل تعيطوا معايا العمو نسيم اللي جانا من مدينة شرشال. تصفيقة تصفيقة العمو نسيم، تفضل تفضل. تصفيقة العمو نسيم، تفضل تفضل عمو نسيم، تفضل. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد، عمو يزيد. عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد، عمو يزيد. شكرا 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 عمو نسيم، شكرا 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 عمو نسيم، شكرا شكرا. إذن يا أطفال، درك عمو يزيد راح يحكي لكم حكاية الطفل والجد. يلا كمل معايا. يا أطفال، كما وعدتكم قبيلة عمو يزيد راح يحكي لكم حكاية الطفل والجد. واحد النهار في قديم الزمان، واحد الطفل كان عايش مع جده، كان عايش مع جده في البادية. وهذاك الطفل كل يوم يروح يصعد على واحد التلة هكذا مع الصباح ويستقبل أشعة الشمس، ويحس لما تدخل هذيك أشعة الشمس في جسمه كامل يحس بروحه باللي هو قوي، باللي حاجة ما تقدر توقف ضده، باللي عنده قوة هكذا، يعني بلا ما يعمل بلا والو. وجده كان يعمل في الحقل هكذا كل يوم وكامل، وكل يوم يتكلم معاه يقول له يا وليدي الحياة هذه لازمها شوية عمل، لازم. بعد هو يقول له لا لا أنا قوي بأشعة الشمس وكامل. وكل يوم يروح هكذا يستقبل أشعة الشمس ويحس باللي هو قوي. واحد النهار رفد هكذا شجرة كانت ماتت، نحى منها هكذا بعض الأطراف وغرسهم في الأرض. قال أنا بالقوة نتاعي بدون، يعني بدون جذور وكامل، قال بالقوة نتاعي راح نغرسهم وراح ينبتوا. ومن بعد شاف غدوة من ذاك شهر من بعد بلي ما نبتوش، بعد قعد هكذا أنا قوي كيفاش ما قدروش ينبتوا هادو. وجده دائما يقول له يا وليدي لا لا لازم الجد، لازم العمل، لازم. ومن بعد واحد النهار جا رجع للدار هكذا، قالوا له باللي جدك مات مسكين، مات. قال لهم انا جدي مات؟ قال لهم لا لا، قال لهم انا قوي، انا قوي دوك انا نرجع له هكذا. وراح عند جدو حكم يدو هكذا وقال له يلا يا جدي استيقظ استيقظ. هو عن باله القوة نتاعو هذيك تاع اشعه الشمس وكامل كان عايش في الخيال، هو عن باله باللي القوة تجيك هكذا بدون عمل بدون اي جد. بعد كي شاف باللي ما قدرش يرجع الروح والحياة الجسم تاع الجد نتاعو، تما عرف باللي في الدنيا هذه العمل والجد هو اللي يجيب نتيجة. الإنسان ما لازمش يكون عايش في الخيال يقول أنا أقوى من كاع الناس، أنا قوي، أنا ذكي، أنا ذكي ما لازمش نقرأ، نعرف كلش، أنا قوي. العمل والجد هو الصح. إيه عمو يزيد، صافي لازم دايما الإنسان يعتمد على نفسه ويتسلح بالمعرفة والعلم. بالضبط بالضبط. تصفيق على بوبي، تصفيق على بوبي، تصفيق على بوبي. إذن يا أطفال، الإنسان لازم دائما يتسلح بالعلم والمعرفة والجد في العمل هو اللي يجيب نتيجة، ما لازمش يكون عايش في الخيال. يا أخي يلا معي. عجبتكم الحكاية يا أطفال؟ برافو. دركا لحقنا الفقرة اللي نحبها بزاف أنا، وين تجوا لهنا لعندي تحكوا لي النكت نتاعكم. شكون اللي يحب يحكي لي نكتة؟ شكون؟ تعالي بنتي، ارواحي، تعالي تعالي، تفضلي. واش راكي؟ مليح. انت اللي جبتي لي الهدية؟ ايه. شكرا. عاودي ذكريهم باسمك. هبه. هبه، وين تسكني ثاني؟ في ولاية تيبازا. تيبازا. احكي لنا النكتة تاعك. وسأل المعلم التلميذ الصغير كيف قضيت العطلة؟ قال له قضيت العطلة أجمع الأحذية. قال المعلم كيف؟ قال تلميذ الأحذية التي يتضارب بها ماما وبابا ويرميانها في بعضهما. برافو برافو. تعالي تعالي. واسمك؟ تقوى. تقوى؟ وين تسكني تقوى؟ في ولاية ميلا. ولاية ميلا، جيتوا من ميلا، خيار الناس. تحية تحية الناس ميلا وأطفال ميلا. واش راكي بنتي لاباس؟ لاباس. احكي لنا الحكاية تاعك. النهار واحد جشعة قالت المعلمة ديالو جيب ستيلو حمر، راح للدار قالها لمو هاتيلي طيبي لي دجاجة محمرة غدوة. راح عند المعلمة تاعو قالت له جحا كتبوا الخلاصة. من بعد كي كتبوها من بعد قالت له كي وصلت ليه المعلمة قالت له جحا وين انت؟ قال لها انا في بوعنقوق. برافو برافو. جيبوا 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 يحكي لنا النكتة تاعو. نستنى تشوف، حطوا منا هو. اي voilà هكذا، ارجع شوية. برافو. واش راك وليدي؟ لاباس. لاباس. واسمك؟ سركال محمد امين. الله يبارك. وين تسكن؟ في فوردلو. وين؟ فوردلو. فوردلو، خيار الناس. خوك هذا، واسمك انت؟ زركال مروان. مروان، واش راك مروان، لاباس؟ الحمد لله. تسكنوا في فردلو؟ اه. راكم متهلين فيه؟ اه. شاطر باين، ها؟ شاطر. واش ما تقول؟ واش حبيت تقول لنا؟ قال لك واحد الولد بزق زلق ناض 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 راح طاح. برافو برافو، هيا برافو، خليه معايا. شكرا شكرا. شكون اللي عنده كذلك نكتة ولا اغنية؟ تعالي تعالي، واسمك؟ ماريا. احكي لنا الحكاية تاعك. عليكم. اغني لنا. عصفوري كفك كبار، عصفوري فوق الأشجار، انزل انزل يا عصفور، تاكل حبة وتريش، تشيب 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 تشيب. برافو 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 بنتي، برافو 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 برافو. تفضلي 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 لمكانك. برافو برافو. يا أطفال، بما أننا في شهر التوبة والغفران، في شهر رمضان، على بالي بلي الأطفال وكامل يحبوا يعاونوا والديهم في المطبخ. شكون يعاون والديه في المطبخ؟ على بالي شاطرين شاطرين شاطرين. احنا اليوم جبنا لكم نور الهدى، درت لنا أكلة راح نكتشفوها مع بعض. إذا تفضلي نور الهدى، تفضلي تفضلي. نروحوا نكتشفوا دركا الأكلة مع نور الهدى. يلا تصفيق على نور الهدى. واش راكي نور الهدى؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. رانا في شهر رمضان، على بالي بلي الاطفال كاع يحبوا يعاونوا والديهم وكامل في المطبخ. يحبوا هكذا ديروا سات خفاف خفاف وظراف كما يقولوا. واش درتي لنا اليوم؟ اولا مساء الخير يا اطفال، بمناسبة حلول شهر رمضان الكريم اليوم جيت نقدم لكم تحلية هكا صغيرة، crème dessert. يلا crème dessert. بسم الله، نبداو بالمقادير. عندنا نستعملوا نص لتر حليب و 3 مغارف كبار سكر ومغرفه كبيرة كاكاو ومغرفه كبيرة ونص تاع نشا مايزينا ومغرفه صغيرة تاع la vanille، وعندنا للتزيين نسحقوا la crème chantilly ولوز effilé. لوز effilé، شرائح اللوز. شرائح اللوز، يلا. بسم الله. واش نديرو؟ نص لتر حليب. نص لتر حليب رامي. Bon الاطفال اللي يكون عندكم باش للمقادير باش تعرفوا ديروا نص لتر. يا نور كنتي موجده نص لتر. D'accord. ونفرغوا له 3 مغارف كبار سكر. نخلطوهم بال fouet. 3 مغارف كبار سكر. ونزيدو كاكاو، هي مغرفه كبيرة تاع كاكاو. دوك ندوبوا السكر في الحليب. المغرفه تاع الكاكاو هذه مغرفه كبيرة. D'accord. ندوبوا الكاكاو ثاني. نزيدو مايزينا مغرفه ونص. مايزينا مغرفه ونص مايزينا. و la vanille نص مغرفه. نص مغرفه تاع la vanille. دوكا نخلطوهم. هنا بعد نحطوهم في قاسرونه باش تغلاو. شحال يتغلاو وقت؟ حتى يغلى. حتى لا حتى يولي لنا شغل خليط متماسك. متجانس. نخلطو. c'est-à-dire هو يطيب وحنا نخلطوه هكذا. هنا دوك نحطوه حتى يتغلى شوية، بعد كيولي لنا شغل عاقد يولي خليط. يعقد شوية خليط متجانس. نحطوه في كؤوس تقديم. ونحطوه في الثلاجة من 3 الى 4 ساعات حتى يبرد. كيفاش يرجع؟ يولي لنا هكا. جبتيهم واجدين. هاي هاي هاي. ودوكا نروحو لطريقة التزيين. نحطو هاد la chantilly يكون هكذا واجد. اليوم au moins عندي التحلية تاع الفطور اليوم. هيا ونزينو بها. طريقه التزيين كل واحد كيفاش يحب طريقته. عمو يزيد، عمو يزيد. soit ديري وحده وحده هكذا. Bravo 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 bravo. ومن بعد واش نديرو؟ نزيدو لهم فوق هذا اللوز. نزيدو اللوز. Bravo bravo bravo. تصفيق على نور الهدى. برافو. اذا نور الهدى يعطيك الصحة. شكرا شكرا، الله يخليك. اذا كانت هذه crème dessert. اذا شكرا لنور الهدى على هذه التحلية الجميلة هذه. لغز اليوم قال: من هو الشخص الذي تنحني له كل الرؤوس؟ شكون يعرف الجواب؟ شكون يعرف الجواب؟ تعال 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 تعال. واسمك وليدي؟ مبارك عبد الهادي. واسمك؟ عبد الهادي. عبد الهادي. وين تسكن عبد الهادي؟ في بيرتوتا. في بيرتوتا. وش هو الجواب؟ الملك. الملك؟ لا لا، حتى الملك ينحني لهذا الشخص. تعالي بنتي. تعالي. واسمك بنتي؟ هاجر. هاجر. وين تسكني هاجر؟ في ولاية ميلا. ميلا كذلك. خيار ناس. وش هو الجواب؟ الحلاق. الحلاق. الحلاق تنحني له كل الرؤوس. هو الحفاف، يعني حاجة سهلة وبسيطة. إذا الجواب على اللغز كان الحلاق الحفاف. هاجر تعالي خذي الهدية تاعك. عمو يزيد قريب نسى. إذا هاجر الهدية تاعك عمو يزيد، احنا الشاطرين دائما نعطوهم هدية. عندك قبعة مع عمو يزيد تحميك من أشعة الشمس الضارة، وكذلك سيدي فيه 22 أغنية لعمو يزيد، وعندك تاني نبولة rose فيها عمو يزيد كي تنس فيها كيما هادو اللي راهم هنايا. تفضلي بنتي، تفضلي. العفو بنتي، العفو. بالتوفيق بالتوفيق. يا أطفال، حصة عيد الميلاد لعمو يزيد كما قلنا لكم كي تجمعوا 5 قسيمات من علب حليب رامي وتبعتوهم إلى صندوق بريد 42,000 سطوالي الجزائر العاصمة باش تحضروا معنا. إذا اليوم معنا شوقي اللي جمع القسيمات وبعثهم على العنوان البريدي. تفضل شوقي، رايحين نديروا له عيد ميلاده. تعال شوقي، يلا تعال شوقي. الواح، ها وش راك شوقي؟ لاباس؟ عيد ميلادك احلى عيد، ربي كتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد، ونقول لك عيد ميلاد سعيد. الله يبارك فيك ويزيد، ونقول لك عيد ميلاد سعيد. من قلبي لك نتمنى صحة وسعادة وهنا، إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالونات، نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. هذه الحلوى لك جبناها وشموعك فيها زرعناها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. نصفق ونغني له، وجمل هدايا يهدوله، هيا نصفق ونغني له. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. برافو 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 برافو. ادناو، خلو شوقي يطفي الشمعة تاعو، ادناو هكذا voilà. اذا شوقي تحسبوا كامل معايا، 4 3 2 1. طفي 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 الشمعة. برافو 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 برافو. اذا شوقي قطع هكذا في النص، قطع هكذا، تقدر تقطع هاك، احكم الموس voilà مع مو يزيد هاك voilà، تصفيق عليه. برافو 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 شوقي، voilà برافو، تصفيق عليه. اذا شوقي مبروك عليك، عمو يزيد يهدي لك شهادة المشاركة في حصة مع عمو يزيد. هاك احكم هذه، وكذلك رامي راعي الحصة يقدم لك هدية عيد الميلاد اللي هي c'est une tablette، ان شاء الله تستفاد بها يا اخي شوقي. برافو. اذا وانا ما بقى لي الا نقول لكم ابقوا على خير، استنونا في الاسبوع المقبل على نفس التوقيت على نفس القناة. حبكم يا اطفال. احزنوا حان الوداع يا اصدقاء، كل الايادي في ارتفاع الى اللقاء. لا تحزنوا حان الوداع يا اصدقاء، كل الايادي في ارتفاع الى اللقاء. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد.